السلام عليكم. وصل هذا ال linen سعر جديد ببلاش صار، يعني اسعار جديدة وسعره كلش رخيص صار. يعني العلاقة مالتها انا نشرتها البارحة واول بارحة، سحب عليهن مو طبيعي، والوان جديدة والوان كلش حلوة. اللي يريد يحجز خليه يحجز بسرعة.